اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. هنا بنجاوب السؤال اللي عرضناه المره اللي فاتت، اللي عيان اللي عنده 55 سنه وبيشتكي من بين وسويلنج وستيفنس، وكان في وورمث في الني جوينت، وعرضنا الاكس راي بتاعته، وكان سؤالنا ايه البريليمينري دايجنوزس اللي ممكن يمشي مع الحاله دي، وطبعا فور ديفرنشال دايجنوزس. لكن مبدئيا كده لاول وهله لما ابص على اشعه ني جوينت وابص الاقي مكان الكارتلج، المفروض الكارتلج ده يبقى جيت بلاك، شايفين الحته اللي تحت دي، ده جيت بلاك. المفروض الكارتلج ما بين البونز يبقى اسود بالمنظر ده، ما فيهوش اي بياض. لو تاخدوا بالكم هنا في ترسيبات بيضه كده في الحته دي اهي كمان، وهنا برضو حتت بيضه، وهنا حتت بيضه داخل الكارتلج نفسه. دي typical case of chondrocalcinosis، ودي الى حد ما بتساعدنا جدا في تشخيص كونديشن اسمها السودو جاوت. السودو جاوت اللي هو بيختلف على الجاوت في ايه؟ الجاوت deposition of uric acid crystals، السودو جاوت بيبقى deposition of pyrophosphate الكالسيوم pyrophosphate dihydrate crystals. الفرق ما بينهم في الشكل ان السودو جاوت تبقى رومبويد ان شيب، الجاوت الكريستالز تبقى نيدل شيب. شايفينها ازاي؟ فيوم ما الاقي الكوندروكالسينوزس والبياض ده الكالسيوم اللي بترسب داخل الكارتلج اهو ده اللي المفروض يبقى جيت بلاك، فيه ابيض مترسب فيه، ده كالسيوم فوسفات داي هيدريت كريستال ديبوزيشن او سودو جاوت كونديشن مهمه جدا. تيجي ارثرايتس ومعاها جنرال مانيفستيشنز وبين وسويلنج وستيفنس، وتلخبط مع حاجات كتيره قوي. وهي الحقيقه لما بناخد ساينوفيال فلويد الفرق الرئيسي ان هي دي، عشان كده عامل علامه صح هنا ان دي رومبويد شيبد كريستالز، دي تفرقها على طول عن اليوريك اسيد كريستالز بتبقى نيدل ان شيب. طيب هنا لو عندي السودو جاوت اللي انا بقول لكم عليها، اللي هي فيها الكالسيوم بايروفوسفات كريستال ديبوزيشن، الكالسيوم مترسب، هي اللي هي كوندروكالسينوزس دي اللي كاركترستيك تو جريت اكستنت ليها. لو عاوز اقارنها بحاجه، اول حاجه اقارنها بالنورمال. تعالوا شوفوا النورمال عامل ازاي. اهو ده اللي بقول له، شايفين الاسود ده بتاع النورمال، ده نورمال جوينت اهو. شايفين اسود ده ما فيهوش حاجه بيضه، شايفين ده قطع بيضه ازاي مترسبه. الحته الصغيره دي هي اللي بتساعد في التشخيص. ده اسود خالص اهو جيت بلاك، المسافه ما بين التو بونز، وده في ابيض مترسب الكالسيوم، تبقى سودو جاوت كوندروكالسينوز. وقارنها بالنورمال عشان اتعلم. طيب الحاجه الثانيه، احب الديفرنشال الاخر اللي جه في دماغ بعض الناس في الاجابات، الاوستيو ارثرايتس. الاوستيو ارثرايتس لازم يبقى فيه ديجينيريشن في الجوينت، ممكن يبقى فيه اوستيوفايت كمان وكله، ولكن هي اوستيو ديجينيريشن. تلاقي الجوينت سبيس قليل قوي، شايفين ضيق ازاي هنا نورمال، في الحته دي في اوستيو ارثريتيك تشينجز اهي، والجوينت سبيس صغير خالص. الحته دي لا، الجوينت سبيس قد بعض تقريبا في الناحيتين، ما هوش قليل، وبالتالي ما هياش اوستيو ارثرايتس اللي هي اساسا ديجينيريشن في الكارتلج ويقل الجوينت سبيس. هنا الجوينت سبيس كما هو مترسب بس الكالسيوم فيه. طب ايه النقطة الثالثة هنا، الأشعية الثالثة اللي بقى عشان تكمل يعني الصورة العامة؟ واحد يقول لي ليه ما تكونش سيبتيك ارثرايتس؟ والله شوفوا، سيبتيك ارثرايتس is a vital differential diagnosis في الحالة دي. ليه؟ لأنها مش هزار، دي لايف ثريتنينج، ولازم أحطها في الاعتبار، ويعني أبدأ إن أتحرك على إنها سيبتيك. لو في أي شك، ليوكوسايتوز، أي حاجة جد، لازم أتجه ليها لأنها لايف ثريتنينج مش هزار. والساينوفيال فلويد اناليسيس بيبين طبعا، ولكن الانترفنشن لازم يتم على طول لو في اي شك فيها، بيبقى سويلنج جامد قوي يعني الوضع. لكن نقدر نقول ان كاشعه الحاجه اللي هي لو لقيتها انا مش بعتمد عليها في تشخيص السيبتيك ارثرايتس، لازم نلاقيها الساينوفيال فلويد اهم. ولكن لو لقيت حاجه معينه في الاشعه اللي هي ايروجن في البون، شايفين الحته البون ايروجن هنا، وهنا في ايروجن في البون دهوت، اللي متاكل هنا اهوت، دي تمشي مع سيبتيك اكيوت سيبتيك ارثرايتس. يعني ادي السودو جاوت اهو، العادي اهو، الكوندروكالسينوزس والكالسيوم مترسب، خلي عينيكم تتعود عليه. يليه مين؟ ده النورمال جوينت. شايفين السواد، مفيش اي حاجه بيضه مترسبه. عاوزكم عينيكم تاخد بالكم، تروح يمين وشمال. هاخدكم على الاوستيو ارثرايتس اللي الجوينت
سبيس قليل عشان الكارتلج ديجنريتد، لكن اللي على الشمال الكارتلج ايه مش ديجنريتد، والجوينت سبيس كما هو في الناحيتين اهو. وبعد كده اكيوت سيبتيك ارثرايتس بيبقى فيها ايروجنز في البون كده اهوت. وطبعا الساينوفيال فلويد ايه بيساعدنا في التشخيص ان هو يجيب لنا الايه الكالسيوم بايروفوسفيت دايهيدريت كريستال ديبوزيشن اللي هي بتبقى رومبويد ان شيب. واحد يقول لي هي اسبابها ايه السودوجاوت دي؟ هي ممكن تبقى ايديوباثيك، ممكن وفاميليال كمان، ديجنراتيف جوينت كونديشنز مده طويله بيترسب كالسيوم في الديجنريتد تيشوز، وممكن تبقى كومبليكيشن لديجنراتيف اوستيو ارثرايتس مده طويله. وبعد الروماتويد لما تدمر المفصل مده طويله، وبعد اليوريك الجاوتي ارثرايتس لما تدمر المفصل، اي ديجنريشن مده طويله ممكن يسمح بيها. بس هنا واضح ان مفيش حاجه كان من مده طويله يعني مدمرها او كده. تروما جامده للجوينت، ميتابوليك اند اندوكراين ديس اوردرز اللي بيترسب فيها يعني مثلا هايبر باراثايروديزم، الكالسيوم يترسب ومعاه كالسيوم بايروفوسفيت دايهيدريت كريستالز تتكون، ايرن يترسب، هيموكروماتوز، مغنيسيوم ديفيشنسي بتاثر على الميتابوليزم داخل الجوينت وممكن تعمل ايه سودو جاوت. ميتابوليك سيندرومز في الاطفال، اي حد سنه صغير طفل يجي له سودو جاوت ونلاقي الرومبويد كريستالز دي، لازم افكر في احتمالات ايه ميتابوليك سيندرومز في الاطفال، بارتر سيندروم الى اخره. ويلسون ديزيز، الكبر بقى هنا اللي بترسب، يعني ايرن كبر مترسب، كالسيوم في هايبر بارا، كل دي تترسب وتسحب وتعمل تغيير في الميتابوليزم، ترسب الكالسيوم بايروفوسفيت دايهيدريت كريستالز اللي بيديني ايه السودو جاوت اللي بيدخل في ديفرنشال حاجات كتيره. طب الحاله دي العيان اللي جالنا وبيشتكي من بين وسويلنج وكذا، نفترض سحبنا ولقينا رومبويد شيبد كريستالز وشكينا في الاكس راي بالكوندروكالسينوزس دي، نعالجه ازاي؟ فعندنا سكتين، السكه الاولى اللي هي لو هي دي حاله اكيوت، وممكن الكرونيك. طب هنعمل له ايه ده لو في حاجه ايه مزمنه وهتعمل له كده، نعالجه بايه؟ الاكيوت كونديشن لو هي بنبص لها هل هي مونو ارتيكولار في مفصل واحد كده ده النيو خلاص وقفلت على كده، ولا في كذا مفصل؟ طبعا لو كذا مفصل مش هفكر في اسبيريشن بقى والكلام ده، مش هدخل انا على 3 4 مفاصل اعمل لها اسبيريشن، مش منطقي. فبستخدم اورال ايه حاجات علاج اورال لو بولي ارتيكولار. المونو ارتيكولار بنعمل لها اسبيريشن وانترا ارتيكولار كورتيكوستيرويد انجكشن، وجدوا الكومباينيشن ده اوفن سوبيريور لان انا ادي سيستميك ايه اورال ثيرابي. فلو هي اكيوت كونديشن ومونو ارتيكولار، اسبيريشن وانترا ارتيكولار كورتيكوستيرويدز كويسين جدا. لو هي بولي ارتيكولار بقى قلنا مش محتاجين حاجه سيستميك تشتغل على الكل، فبندي اورال كورتيكوستيرويدز، كولشيسين من الحاجات الرائعه فيها نون ستيرويدال انتي انفلاماتري اف نوت كونترا انديكيتد طبعا. الكرونيك بقى سودو جاوت ده بندي ده بقى اساس علاجه ان ديلي دوز لكولشيسين بيتاخد 6/10 مللي جرام توايس ديلي او وانس ديلي على حسب قدره العيان على تحمله. ولكن في نهايه الامر الكوندروكالسينوزس ديت ترجعوا للفيديو من اوله وتشوفوها هي مكبره كده، هو ده اللي ساعدني في تشخيصها انها ايه سودو ايه جاوت. واخيرا وليس اخيرا بنذكركم للناس المهتميه بالالكترونيك بوكس، كلها متاحه دلوقتي، حوالي 18 كتاب متاحين وبنشوف فيها الالستريشنز الجميله اللي بنستخدمها مع حاجات جديده جدا هتعجبكم قوي، يعني كلينيكال واطلس وثيرابيوتكس الى اخره، والنيورولوجي كله موجود، والشيست كله، والهيماتولوجي كل والكارديولوجي، كل البي دي افس والالكترونيك بوكس كلها متاحه في midlearn.us. و انا هحط اللينك بتاعتها ايه موجوده، هتبقى تحت الايه في البوكسز دهيت. ولكن ما ننساش ابدا ابدا الحاله ايه بتاعتنا اللي هي شفناها وكانت ايه بفكركم بيها، كانت ايه كوندروكالسينوزس، كالسينوزس في كوندرو يعني من الكارتلج ايه، والكالسيوم بايروفوسفيت دايهيدريت كريستال ديبوزيشن كانت حاله ايه سودو جاوت، اللي هي دي بتدخل في الديفرنشال مع ايه كذا حاجه ايه زي ما شفنا. بصوا على الفيديو مره اخرى وتاملوا الاشعه عشان لما تجيلكم في الحاله العمليه
تقدروا تفرقوا بينها وما بين زي ما شفنا الصوره دي، وفرقنا بينها وبين النورمال، وما بين الاوستيو ارثرايتس اظن عينيكم بدات تتعود عليها، وما بين الاكيوت سيبتيك ارثرايتس اللي فيها ايروجن في البون نفسه زي ما شفنا كده. وطبعا زي ما قلنا الرومبويد شيبد كريستالز هي اللي بتساعدني فعلا ان انا اقسم ان دي الكريستالز بتاع السودوجاوت. والى اللقاء مع فيديوهات اخرى كثيره باذن الله. شكرا جزيلا. باي باي.